سيدي البارح في العشية مع المغرب، فات المغرب شوية، جالسين الناس هنا ويسمعوا ضربوا شي رعاد وداك البرق، باقو داز شوية ديال الشتا شوية، باق مع اللي قريب العشاء وسمعنا قوة والشطال ديال الواد اللي جا من هنا، ما عمر داز بحال هذا اللي داز من القنت للقنت، كلشي ترقى وكلشي مشى، الزيت والنخل وكلشي مشى. او الناس هذا إدمير وكرده ماتوا فيه شي 14 واحد ولا 15 من وكرده وإدمير، يعني كلشي خطير. الناس باقي كاع ما جبدوهم، باقي كيجبدوهم. البارحة سيدي جيت انا من 5 د العشية فايت وفقه الشتا الصبه تما ما كاينش تقريبا فايت 100 متر بصح ياك، الشتا كاينه تما، ولكن هذا البلد ما كاينش الشتا، ولكن الواد راه دار كارثة في سموكل.